السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم سيمو Ameublement. كنتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الصالونات العصرية في اللون الاخضر الملكي vert royal، هذا اللون اللي كيعشقوه بزاف ديال الناس، وخصوصا انا واحد من العشاق ديالو. كيعجبني بزاف هذا اللون لانه كيطلع زوين في الصالونات، خصوصا فاش كنخدموا الصالونات مثلا بعض الناس كنلاحظ باللي اللون الاخضر الملكي كيجي غزال تبارك الله. لا في هاد les modèles اللي غنشوفوا اليوم ديال les canapés simples، او لا حتى في les modèles ديال ال capitonné اللي كيكونوا فيه صديفات، او ال matelassé اللي معروف بالموديل ديال الخطوط. بالنسبة للالوان اللي نقدروا ندخلوهم مع les canapés في ال vert royal هو اللون الاسود، وايضا اللون ال gris واللون الابيض، surtout اللون الاسود والابيض. اللون الاسود نقدروا ندخلوه في الديكورات اللي نقدروا نحطوه حدا les canapés، يقدر يجي في les tables de base، كيجي غزال في les tables de base، حيت les tables de base في الاسود ما كيجوناش بزاف مع بزاف الالوان، mais مع اللون الاخضر الملكي كيجيو غزالين بزاف. اللون الابيض نقدروا نديروا des petits coussins كيجيو جميلين نحطوهم فوق ال canapé. يقدر يكون الجدار ديال الغرفة ابيض، الا كان ابيض يعني ابيض ديال بصح راه تقدر دير معاه canapé vert royal يطلع غزال بزاف. تقدر دير les petits coussins كما قلت في الابيض، وتقدر ديرهم حتى في الاسود. تقدر دير دوك الهيدورات اللي ولاو دابا كيجيو في الابيض كيجيو غزالين مع les canapés. ايضا الصور اللي كنعلقوا يقدروا يكونوا في مرسومين، يعني مرسومين les tableaux، الصور يقدروا يكونوا مرسومين من الافضل، يعني ما يكونوش فيهم les couleurs. اللي كنقصد انهم ما يكونوش فيهم les couleurs، يعني الا كانوا غير مرسومين او لا تصويره اللون ديالها ابيض واسود غيكون افضل ويجيو جميلين مع الاخضر الملكي. ما بين الالوان الجميلة اللي ايضا كتجي مع les salons vert royal هو اللون ال gris. اللون ال gris كيجي غزال يعني في الجدار او في les rideaux اللي كيكونوا، او حتى في les tapis. يعني les rideaux بزاف الناس كيتسائلوا شنو الريدوات اللي نقدروا نديروا مع ال vert royal. تقدر دير rideau vert royal ايضا في نفس الثوب اللي خدمتي به ال canapé، تقدر ديرو كيجي غزال، او تقدر دير على حسب المخدات الصغار اللي عندك. الا دخلتي مع هاد المخدات الصغار في ال gris تقدر دير rideau في اللون ال gris حتى هو كيجي غزال. وانا يعني كيعجبني ال rideau يكون في نفس اللون ديال ال canapé، يعني يكون في ال vert royal ايضا كيعطي واحد النورق واحد الجمالية ايضا. surtout ان ال vert royal كما قلت لكم من الافضل تدخل معاه مخدات في الابيض والكحل، ودير معاه واحد الطابيه في الابيض والكحل. يعني الا كان الجدار ايضا ابيض من الافضل كما في الصورة هنا غادي تشوفوا انه دخلوا معاهم خاميه في ال vert royal ايضا. كنشكركم بزاف حيت تبعتوا معنا هذا الفيديو اللي كان كيتحدث على les canapés vert royal اخضر ملكي. كنتمنى تكونوا استفدتوا. الا عندكم شي افكار تقدروا تطرحوهم في التعاليق، الا عندكم شي اسئلة تقدروا تطرحوهم في التعاليق، وتقدروا حتى تعاونونا بالافكار ديالكم والذوق ديالكم ان شاء الله. وتبعونا على قناتنا اللي غنديروا فيها مزيد من الفيديوهات حول الصالونات العصرية وايضا بيوت النعاس، كل ما يتعلق بالاثاث المنزلي والديكور. ومرحبا بكم.